ازاي تعرف ان ابنك متاخر في الكلام؟ اول حاجه محتاجين نعرفها ان كل طفل وليه وتيرته الخاصه في النمو، ولازم نراعي الفروق الفرديه بين الاطفال. بس في علامات معينه بتخلينا نبدا نشك ان في مشكله، زي مثلا لو ابنك وصل لعمر سنه ومش بيطلع اي اصوات زي بابا او ماما، ومش بيحاول يقلد اي اصوات بيسمعها، كمان مش بينفذ الاوامر البسيطه زي هات وخد، حتى كمان لما بتساله على حاجه هو عاوزها مش بيشاور عليها. لو ابنك وصل لعمر السنه ونص ومش بيقول اي كلمات بسيطه زي مثلا بابا ماما كوره، او لو مش بيفهم الاوامر البسيطه زي مثلا هات الكوره، دي علامات واضحه جدا انه محتاج دعم. ولو وصل لعمر السنتين ولسه مش بيقول جمله من كلمتين زي مثلا عايز ميه، اروح باي. لو وصل لعمر ال3 سنين الناس اللي حواليه مش فاهمين معظم كلامه او مش فاهمين كلامه خالص، تلاقي شكاوي جايه من الحضانه ان الميس بتاعته مش بتفهمه، بتقولك انا مش فاهمه هو عاوز ايه، وكل شويه تسمعي هو قصده ايه، هو عاوز ايه، مش بيعرف